الله أعلم وين بدنا نقعد. إن شاء الله يموتوا كلهم اليوم. يا ربي تشفيني بنتي يا رب. يا مرحبا ويسعد اوقاتكم متابعينا مرة تانية في حلقة جديدة من بودكاست هيا. معكم اكرم، سامي وخليل. بعد سنة و3 شهور من الابادة المستمرة على قطاع غزة، اكثر من 50,000 شهيد، 70,000 مفقود تقريبا. طبعا مفقودين يا أكرم بنذكر أنهم تقريبا في إعداد الشهداء، فأنت بتحكي عن عدد كبير من الشهداء. بنية تحتية مدمرة، أسر مسحت عن بكرة أبيها من السجل المدني. وضع بيئي سيء وكارثي. ما زال الاحتلال يضغط أكثر فأكثر. حشر بمعنى وضع الفلسطينيين الغزيين كلهم في مساحة ضيقة، قرابة 1.5 مليون مواطن قاعدين في أسماها منطقة الخدمات الإنسانية التي لا يدخل إليها أي نوع من الإمدادات، سواء كانت غذاء أو ماء أو وقود. بدنا نذكر برضو أنه عدد الجرحى كبير جدا، وعدد الأسرى كذلك صح. كبير جدا. طيب عزيزي المواطن العربي، بعد ما سمعت كل هذا، هل تضامنت معنا؟ يعني ايش كان دورك طيب في ظل سنة و3 شهور من الإبادة؟ انت وين كنت؟ احنا جايين نشوف خليل وسامي وين كان المواطن العربي خلال سنة و3 شهور من الإبادة لقطعة من قطع الوطن العربي، هي المحسوبة على دولة من دول الوطن العربي، المحسوبة على اللي لها مكانة دينية ومكانة اجتماعية لهدول الدول. وين كان المواطن العربي في طب في سنة إيش وثلاث إيش شهور؟ رأيك يا أكرم ننسى كل هذا، ننسى كله ونروح نحكي عن العرب القديم وكيف كان العرب القديم تمهيدا لنوصل لشكل العربي في الوقت الحالي، تمام؟ وكيف مواقفه الحالية. خلينا نحكي عن العرب القديم صاحب الشهامة والشجاعة والكرم، واللي بتصف بصفات يعني خلينا نحكي عن الصفات النبيلة في العرب التي كان يتحلى بها الإنسان فيكون إنسان عربي، مميز. صح. يعني الكرم، الشجاعة، الإصرار على الموقف. عندي قصص عن هذا الإثار. الموضوع، بس حلو. عشان معانا خليل، وبدي احكي انه احنا بدينا بودكاست طيب خليل في اول حلقة، واحنا مستمرين والحمد لله لسه عايشين يعني، ومعانا خليل. انا مبسوط جدا انه معانا خليل وقدر يجي خليل هو ممثل الشباب في الفلسطيني في الاتحاد الاوروبي، سفير النوايا الحسنة. هو نوايا حسنة دائما خليل صراحة. فما فيش احسن من خليل اللي عاش تجارب وسافر وشاف فئات سنية من العرب واجتمع معهم وكان بيعرف مؤثرين عرب، عشان كمان نحكي بهذا الموضوع. اهلا وسهلا خليل حبيبي. أهلا بك. يمكن قبل ما ندخل في تفاصيل الحلقة وعنوانها الرئيسي اللي بيحكي عن التضامن العربي، حاب أحكي إنه إحنا كغزيين كفلسطينيين تعبنا لدرجة إنه تعريفات التعب وكل التعريفات اللي بتوصف في موضوع التعب يعني فاقت اللي إحنا بنمر فيه وبنعيشه. وهذه رسالتنا لكل العالم إنه بكفي ولهان وبس، واحنا بجد تعبنا يعني خلص. اجى وقت انه احنا تقف هذا المأساة، وتقف هذا المقتلة، وتقف هذه الإبادة، لأنه بكفي. وهذا الموضوع اللي بدينا فيه بوصلنا لموضوع التضامن. يمكن سامي حكى عن موضوع صفات العرب القديم. قبل في إشي مهم، صرختك خليل، يعني الكلام اللي انت حكيته هذا عشان نروح على العرب القديم. صرخت امرأة معتصمة جهز لها جيش وغلا لبيك أختها جيش يبدأ عندي ينتهي في بلاد الروم. خليل صرخ الآن، والفلسطيني ما زال يصرخ منذ بداية الاحتلال، مش خلال سنة و3 شهور بس، بالضبط. منذ بداية الاحتلال الفلسطيني يحاول أن يترك جدران الخزان، وتنوعت أشكال التكافل والتضامن. فاحنا قاعدين نحكي عن العربي القديم في الإسلام مثلا. لما صرخت امرأة معتصمة لقت جيش كامل يتحرك وانهز كيانه علشان خاطرها. العربي بأساس صفاته، العربي الأصيل
اساس صفاته الكرم والجود والحميه، والغيره. بيقول لك عشان تعرف كيف كان العرب القديم حتى في الجاهليه، حتى في الجاهليه العرب القديم بيقول لك زمان لما كانوا، لانه كانوا عايشين في صحاري، كان كل واحد منهم بيولع نار على باب بيته لسبب ما. تعرف ليش بيولع نار هذا العربي على باب بيته؟ العربي بيولع نار على باب بيته بيقول لك لكي لا يكون هناك تائه في الصحراء، لكي اذا كان هناك تائه في الصحراء يستدل على الطريق من خلال النار. يعني دائما نارهم قايده. حتى بقول لك من علامات الكرم عند العرب زمان لما كانوا بدهم يزوروا مثلا بيت فلان يعرف انه كريم ولا بخيل، كانوا يطلعوا على النار. اذا ناره موقده بقول لك هذا الزلمه كريم. اذا ناره مطفيه بقول لك لا هذا الزلمه بخيل بدوش حد يجي. فكانوا كان العربي بيبتدع وبيبتكر حاجات علشان يساعد غيره، يتضامن مع غيره. بقول لك هذا نار اسلوب من الاساليب. بقول لك شيء ثاني، انه العربي كان بيربي الله يعزكم كلب في بيته. الكلب هذا كان محطوط لسبب ما، زي الجرس الانذار. بقول لك عشان يعرفوا الكريم من البخيل. اذا انت رحت على بيت فلان والكلب نبح عليك بقول لك هذا الزلمه لا، هذا الزلمه مش كريم، لانه الكلب بينبح على الاغراب، وهذا الكلب مش متعود على الاغراب، معناته هذا البيت ما بيستقبل ضيوف فبينبح الكلب. لو ما نبحش كلبك بقول لك فلان نبح كلبه ما تروحلوش تاني. بقول كانوا يقطعوه ما تروحوش تقعد عندهم تاني، نبح كلبه. شوف لحد وين، مش مات قدامه حد، لا نبح كلبه. بقول لك كمان انه هذا الكلب كان العربي لما يطوف في الصحراء، لانه عارف انه بوجود الكلاب في مكان العمار اللي في بيوت، كان العربي يعوي. فلما كان يعوي هذا الشخص التائه كان يستدل بصوت عواء الكلب للبيت اللي موجود فيه الكلب، ويستضاف في هذاك المنزل. هذا هو العربي اللي احنا بنحكي عنه، هذا هو العربي، عربي الجاهليه كمان. طيب خليني اقول لك يا كرم، انت حكيت عن الاسلام والجاهليه، وخليني اقول لك انه لما اجى الاسلام سيدنا محمد قال انه انما بعثت لأتمم مكارم الاخلاق. يعني كان هذا الاشي موجود، بس سيدنا محمد اجى عشان يتمم عليه. طيب ايش هي مكارم الاخلاق؟ يعني عفوا، خلينا نحكي عن الاخلاق النبيله او الاصيله، زي ما خليل في يوم من الايام حكى لي عنها، انه اصاله الانسان بتبين لك معدنه، اللي هو الانسان الاصيل ذو معدن اصيل. يعني خليني اقول لك عن صفات، منها الكرم، منها الوفاء، منها الايثار، منها الشجاعه، منها الموقف. خلينا يعني اثبت على موضوع الموقف. يعني قديما خليني اقول لك لما يكون الاشي بيستلزم موقف فما كانش فيه كلام. في احد ابيات الشعر بيقول السيف اصدق انباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب. تمام. ففيش يعني مش هنحكي كتير، احنا هنعمل. تمام. وهذا بدلل على اهميه الموقف. خلينا اقول لك انه ما حكاش احنا حنجيش جيش اوله عندنا واخريته عندك ومشى. لا، هو بالفعل جيش الجيش وراح لهاي الأسيرة في بلاد الروم. يعني الموضوع يتعدى الخطابات ويتعدى الكلام. الموضوع يعني خليني أحكي يتعلق بالفعل اللي أنت هتعمله عشان تغير. تمام. يمكن يا سامي الفوارق الزمنية ما بين الأزمنة اللي ذكرها أكرم، ما بتحكي جاهلية وما قبل الإسلام وما بعد الإسلام ووصولا للصحابة وبعد هيك تباعا لغاية ما وصلنا، تراتبية الأمر اختلفت. في كل زمن كان له محددات وظروفه وخلافه. صحيح. فعشان هيك بنحكي دائما لازم نشوف الواقع اللي احنا بنعيشه، سواء على المستوى فلسطين أو على مستوى الوطن العربي أو على مستوى العالم، بالعينتين مش بالعين الواحدة. لما اليوم نيجي نحكي عن العربي زمان واليوم، اليوم صار العربي ملتزم ومحتكم بقوانين وسياسات وضوابط لها علاقة بالحكومات، بالدولة اللي هو بيعيش فيها. فاليوم صارت مكارم الأخلاق والصفات النبيلة اللي بتحكي عنها وأخلاق العرب الأصيل صارت محجمة، يعني بحجم السياسة، بحجم الحكومة اللي موجودة فيه، وهذا التقسيمات اللي موجودة في كل دولة عربية. يمكن احنا كفلسطينيين
لما بنقول العرب بنقولش تضامن، بنقوم زي ما انت حكيت موقف. احنا محتاجين موقف عربي واضح ومعروف، مش بس على مجرد الخطابات اللي بتنذكر عبر وسائل الاعلام او عبر سلسله من المؤتمرات وخلافه، لكن احنا محتاجين فعلا موقف عربي ممتد من شعبويته لراس الهرم فيه. يعني أنا اليوم لما يكون الشعب متضامن معي، مش متضامن، هو لا، هو بعبر عن موقفه، عن إيمانه الذاتي بالقضية الفلسطينية، ومتأكد تماما أنه هذه القضية إن مسها إشي فهي بتمسه كعربي، وين ما كان وين ما أجا. فعشان هيك بنلاحظ على مدار السنة و3 شهور حدة الفعل العربي تباطأت أو تقلصت أو نظرا لاعتبارات كثير. لكن احنا كفلسطينيين بطلنا نشوف هذه الاعتبارات كأنها محددات للموقف العربي. لا، الموقف العربي لازم يكون ثابت وواضح وبيعبر عن عروبته الأصيلة، اللي لحتى الآن للأسف الشديد ما لمسناهاش وما شفناهاش. تعرف حلاوة الموقف في ايش؟ انه التاريخ يذكر الموقف، يعني التاريخ بيخلد الموقف. يعني خليني احكي، انا زلمه تبع كوره اكتر، يعني بتابع كوره كويس. فمن ضمن الحاجات لما انت حكيت على المستوى الشعبوي، المستوى الشعبوي كمان موجود في فئات من روابط الالتراس، هي واحدة من الفئات الشعبوية اللي موجودة، اللي بتعبر عن، اي نعم هم روابط كورة بالاول، بس هي روابط اجتماعية رياضية. كان لها مواقف. الاهلي مثلا المصري كان له موقف في سنة 43، انه ملك مصر في هذيك الفترة منع النادي الاهلي بانه يروح يلعب في فلسطين. قرر مدرب المنتخب، مدرب النادي الاهلي، انه يروح ويكسر كلام الملك. الزلمه اسمه مختار التتش. راحوا اخذ الفريق، بعد ما رجعوا من رحله فلسطين انفصلوا كلهم، انمنعوا من ممارسه الرياضه. عشان اقول لك انه التاريخ بيسجل الموقف. في اغاني الاهازيج بيغنوها في المدرج لليوم من اهم الاهازيج جوا هذا المدرج، بيقول لك مختار التتش في 43 حارب الملك سفرنا لفلسطين. فالتاريخ بيذكرك لما انت بتعمل موقف ايمانا منك بانه هذه قضيتك. نوع من انواع، انت قلت مش تضامن، لا انا عملت شغله. اي نعم زي ما انت حكيت برضو انه في ليميت للفعل، هو انفصل تمام، بس هو ضحى. طالما انا بعمل شغله من جواتي مؤمن بايماني. التراس الوداد عمل اغنيه لفلسطين، لسه من غني. التراس الرجاء المغربي. يعني في مواقف كتير على المستوى الشعبوي موجوده، يعني ولسه في حاجات بيقوم فيها غير، يعني على الفيسبوك في تضامن، على تويتر في تضامن. بس بعرفش اذا كان انتم شايفين انه هذا كافي، انه هذا هو كافي على العربي انه يعمل هذه الاشكال بس من اشكال التضامن. يعني هذا هو شكل التضامن احنا بندور عليه. خليني اكرم احكي لك انه احنا حكينا في شغلتين، التضامن والموقف. وانا بتبنى وجهة النظر اللي بتقول انا بستناش من العربي يتضامن معي، بستنى من العربي يكون له موقف من اللي بيصير معي. تمام؟ ليش؟ لانه التضامن خليني اقول لك في اسباب تخليك تاخذ موقف مش تتضامن، وعديدة الأسباب. خلينا أقول إنه الاحتلال الإسرائيلي هو عبارة عن كيان احتلالي أولاً عن آخر، وما بدوش فلسطين لحالها. يعني هو لا يصح له يقشط زي ما بنحكيها بالفلسطيني، يقشط الشرق الأوسط وياخده كله، مش هيوفر. فخليني أقول لك، إذا أنت بتخاف على دولتك لازم يكون لك موقف من اللي بيصير، ومن موقف حاد تجاه الاحتلال الإسرائيلي. طيب خلينا نحكي، إذا أنت ما عندكش هذا الإيمان، خليني أقول لك إذا أنت بدك تتضامن أو تاخذ موقف بناء على البعد الديني، لأنه المنطقة العربية يعني خلينا نحكي نسبة المسلمين فيها كبيرة، كذلك نسبة المسيحيين، كذلك نسبة اليهود. تمام؟ فإذا أنت بدك تاخذ موقف له بعد ديني برضو، هذا سبب. وعندك البعد الاجتماعي أو البعد القومي. إذا أنت مش مؤمن في الديانات ومش مؤمن في إنه ممكن إسرائيل في يوم تاخد بلدك منك، خليني أقول لك إنه القومية يعني كنا أصحاب لغة الضاد، يعني بالأول وبالآخر. ففي أكتر من سبب يخليك تاخد موقف. التضامن خليني أحكي ممكن يكون سبق وتناقشنا أنا وخليل. تمام؟ ممكن يكون من الشعب الأمريكي اتجاه قضية الشعب الفلسطيني. تمام؟
متضامنين، شكرا، تمام. وهذا إشي كتير مقدر بالنسبة لنا. بس أنت كعربي بده يكون لك موقف حازم، موقف له أثر، له ما بعده. في محاربة هاي الترسانة اللي هدفها، خليني أقول لك، اللي هي قبل ما أحكي عن هدفها، اللي هي هلقيت قتلت الحجر والبشر، الطفل، المرأة، الشيخ، الشاب، قتلت جميع الأنواع أو جميع فئات المجتمع. لا ننسى أنه دمرت أماكن واسعة من الأماكن الفلسطينية. وبحكيش عن قطاع غزة، بحكي عن مسافر يطا، تمام. تجمع قرى يتم إبادته. بحكي عن أكثر من منطقة في الضفة الغربية. خليني أقول لك عن المدن الفلسطينية اللي تم احتلالها. خليني أقول لك عن 77 قرية تم إبادتها في قضاء يافا لإنشاء عاصمتهم تل أبيب، تمام. خليني أقول لك إنه هم يعتاشوا على الدمار لكي يغذي مصالح دول أخرى. خليني أقول لك الدول الرأسمالية اللي هي إلها أطماع في الشرق الأوسط. هو بالأول بالآخر إيش هدفه؟ هو بده يخليك بس أيدي عاملة رخيصة عنده، تمام. وأنت تشتغل وتاخد راتب، أقول لك شغل وراتب محترم، بس ملكاش إشي في الأرض، تمام. يعني مواردك اللي انت كعربي منذ الازل قاعد عليها، هو بده ياخذها منك ويستفيد منها ويديك كسرة من الخبز، يقول لك يلا معلم عيش وانبسط. طيب يمكن أنا سامي بدي أحكي عن موضوع الموقف. على سبيل المثال يمكن أكرم حكى عن موضوع الرياضة. اللاعب المصري محمد أبو تريكة هو أحد المحللين الرياضيين اللي بيكون عبر قنوات البين سبورت بحلل مباريات كرة القدم. قديش في كل ظهور له بيثبت موقفه الواضح والصريح مع القضية الفلسطينية. ليش أنا حكيت عنه موقف؟ ليش ما حكيتش عنه تضامن؟ أقول لك ليش. لأنه الكلام اللي كان بيذكره بوجهه مش للجمهور العربي بس، بوجهه للجمهور العربي وللجمهور الغربي في كل ما وفي مجال معين، هو مجال تجمع الرياضة. عالمي، أيوة. تجمع عالمي. فاليوم لما تنذكر سيرة فلسطين في قناة زي هاي، وبتوجه لكمية الجماهير الضخمة في أكبر دوريات العالم، فبالتالي لا، هذا الخطاب أو هذا الموقف هو موقف فعلا مؤثر. يعني ممكن تشوف كتير في الملاعب بيسمعوا هذا التحليلات وهذه المقولات اللي بتتردد عبر التلفزيون، بيكون لها أثر كبير. يمكن أنت حكيت عن الاحتلال الإسرائيلي وإيش بده من الفلسطيني أو من العربي. في مرة كنت أنا في أحد اللقاءات، فكان في حدا مستضاف معنا في هذا اللقاءات، فحكى عن كتاب اسمه كتاب القوس الصهيوني. هذا الكتاب فيه جملة يعني بما معناه إحنا بدنا من الفلسطيني، وحط جنبها العربي، يعيش معنا ل3 شغلات فقط: إما إنه يصبح خادم إلنا، أو مهاجر، أو يموت. فال3 شغلات هاي طول ما إنه إحنا مش جنب بعض، وطول ما إنه إحنا مش ماخدين موقف اتجاه هذا القضية، فبالتالي ال3 شغلات هاي راح تكون فعلا على أرض الواقع في القريب العاجل. إحنا عمالنا بنموت، كتير ناس عمالها بتهاجر، الظروف اللي إحنا بنعيشها خلتنا إنه إحنا نعيش ظروف صعبة. فموضوع الموقف العربي اتجاه القضية الفلسطينية لازم إنه يكون موقف واضح وصريح في كل المحافل وفي كل المجالات، مش بس في مجال معين أو في موقف معين. وبدي أرجع أحكي، إذا بدنا نقول التضامن له جملة من الأدوات وجملة من الأشياء والأشكال اللي ممكن ينشغل عليها، وبتتفنى التفنيد طبيعي. وبنقدر نقول من خلال الإعلام، من خلال السوشيال ميديا، من خلال المؤتمرات، من خلال اللقاء. بس لازم أي موقف يكون له أثر، مش بس لأنه أنا بدي أثبت حالي أنه أنا عملت موقف، لكن لازم يكون في تأثير على الأرض من هذا الموقف. طيب، يعني بالكلام اللي احنا سمعناه قاعدين بنحكي، احنا لسه ما دخلناش على جلد الذات او جلد اخوي العربي، وانا مصمم ان بحاول اكون رقيق في الحلقه. بس احنا موجوعين عشان ايوه، بس يعني اقول أيوة. لك شغله، بس عشان خليل حكى برضو عن موضوع الاطماع. احنا بنحكي هالجيت، وفي سوريا بعيشوا جو من الفرح، لانه رجعوا لبيوتهم، لانه النظام السوري خلينا نحكي سقط مقابل الثورة السورية، بغض النظر عن اتفاقه من عدمه، تمام. بس خليني أقول إنه إسرائيل من حد ما مش النظام السوري احتلت تقريبا أغلب المدن والقرى المجاورة للجولان، تمام. وأحكمت سيطرتها على الجولان السوري بشكل كامل.
هذا ببرر لك إيش الأطماع بدهم. الاستعمارية بالضبط. أطماع الاحتلال. يعني هو مش معني بس بفلسطين، عشان نكون عارفين، برجع بقول هو معني في موارد الشرق الأوسط بالكامل. صح. يعني اقول لك شغله، يعني انا كمان من الحاجات مثلا اللي كنت بسمعها دائما، يعني كان نزار قباني بيقول، يعني عشان تعرف انه كمان الموقف العربي كتير بارد من زمان. كان بيقول: ما للعروبة تبدو مثل أرملة ليس في كتب التاريخ أفراحه. يعني دايما بقول لك انه ليه يعني ليش العروبة حاسة حالها أرملة؟ ليش العروبة مش حاسة انه لها راجل وسند؟ هذا الكلام من زمان، يعني هذه قصيدة من قصائد نزار القديمة. حسام الرسام يوم ما تم غزو العراق من قبل أمريكا، قال: سمعت بغداد تناشدني، ياخذها الخجل تسألني عن الناس، ألا من ثائر يأخذ بتاري، ويداوي الجروح يسور لها عباس. يعني العربي يعني فاهم، يعني بيناشد وبينجي، يعني من قديم الأزل إنه يا جماعة الخير. يعني فيش أمة تانية بتنادى على أمة تانية. يعني أقول لك شغلة، فيش غير الأمة العربية هي اللي بتسمع نداها للأمة الأخرى. في أوروبا الأوكرانيين بينادوا مثلا الاتحاد الأوروبي، هو مش أمة واحدة، هو اتحاد وتجمع. الأمة العربية هي أمة، وهي الأمة الوحيدة على وجه البسيطة. أمة واحدة بدين واحد ولغة واحدة وعادات وتقاليد متقاربة. معروفة. يعني هذا هو ايش صار للعربي اللي خلاه يبعد عن اخلاق العربي اللي حكينا عليه بالاول. ليه صار العربي مغترب عن عروبته؟ ليه صار العربي ما عندوش هذه النخوه والحميه؟ ليه صار العربي يشوفنا بنصور حالنا واحنا بنموت، بنصور حالنا. والله في ناس صورت حالها قبل ما تموت وهي بتموت، اصحابنا وحبايبنا واخواتنا، كان يعني يكون محطوط الكاميرا قدامه يموت قدام الكاميرا، وما ما حدش فيهم يتحرك، ما حدش فيهم ينهز. لسه اقسم بالله انه وصلوا لمرحله في صحفيين انسحبوا من ساحه التصوير. اصحابنا وزمايلنا انسحبوا من ساحه التصوير. انا واحد من الناس اللي وقفت تغطيه الحرب بعد 60 يوم. في ناس انسحبت بعد ما لقت فيش. اقول لك طلع هاشتاج مره: لمين بنصور. يعني المفروض لما احنا نهزكم بعروبتكم ونهزكم بنخوتكم، تعرفوا انه اللي بتعملوه مش كفايه. تعرفوا انه احنا بنستنجد فعليا. احنا شعب بلا جيش. احنا كل اساليب مقاومتنا وحتى السلاح كلها اساليب مقاومه بدائيه، بنحاول انه احنا نكون على قيد الحياه. لولا مقاومتنا، لولا ارصاصنا القليل هذا، كان ما حد سمع فينا. نضلنا نرمي حجار، ما رمينا حجار ما حد سمعنا، طخينا ما حدش بده يقف معنا. ففي برود عند العربي غريب، في اغتراب للعربي عن عروبته. يعني مستحيل يكون هذا العربي اللي جالس الان امام شاشه التلفزيون هو نفس العربي اللي كان بيحارب جيوش علشان كرامته، علشان عزته. خليني اقول لك انه قديش في حمية من العرب اتجاه انه بدنا نوقف الحرب، بدنا الامور تصير احسن. الحكومات العربية هي من ساندت الاحتلال في هذه الابادة عن طريق، خليني اقول لك امريكا كانت بتقدم لاسرائيل شاحنات وسفن وبواخر من المعدات العسكرية ومن ادوات القتل اللي حيقتلونا فيها، تمام. بس برضو العربي اللي ما قدرش يقدم هذه الخدمة كان قادر يخلي هاي السفينة والباخرة ترسو في ميناء، تمام. كان قادر يفتح خطوط امداد جوية عشان تمد اسرائيل بالخضار، بالفواكه، بالطحين، بالمستلزمات. مع العلم احنا بنحكي ويمكن فيش حد فينا عنده كيس طحين، تمام. قطاع غزة بالكامل يعاني من المجاعة، من اثار المجاعة. يعني اقول لك شغلة، انت بتمشي بتلاقي الناس كتير ضعيفة في الشارع. اقول لك شغلة، الكلمة اللي بسمعها من صاحبي اللي ضعيف: ضعفان. طب ما انت ضعفان كمان، تمام. انت فاهم؟ كلنا يعني الموضوع مش انه احنا بدنا اكل، لا، الموضوع بدنا توقف الحرب. احنا من قبل ناس منتجين، ناس فعالين، وناس قادرين يخلقوا من ولا حاجة، تمام. بس احنا بدنا توقف الحرب. فبقول لك الحكومات العربية اللي عندها هاي الشعوب اللي نفسها تخلص الإبادة لسه موجودة، وشعوبهم موجودين، وشعوبهم بنزلوا على الفيسبوك. خليني أقول لك، هل منشور الفيسبوك يعبر عن موقف اتجاه ما يحدث؟ خليني أقول لك لازم يكون الفعل على قد الضرر يا سيدي، على قد اللي بصير. خليني أقول لك إنه ما بزبطش. إحنا يعني اللي بيتم ممارسته بناء على تقرير منظمة العفو الدولية اللي تم إصداره خلال الأيام السابقة، هو
إبادة جماعية ممنهجة، تمام. فبزبطش أحكي لها عيب عليك يا عبادة، عيب عليك يا عبادة، بزبطش. هذا مش هو الفعل اللي حيوقف هيك جريمة، تمام. الفعل اللي حيوقف هيك جريمة هو الفعل اللي هيوقف هيك جريمة. هيك بنشوفه. أي فعل ما وقفش هذا الحرب إحنا أسفين، بس هو فعل قاصر، تمام. يعني منشور الفيسبوك لا يعبر عن فعل حيوقف هيك. هو يا سامي خلينا نكون يعني صريحين كمان. المواطن العربي غيب عن القضية الفلسطينية، أو تلاشى إيمانه بهذه القضية، لأنه صار يشوفها قضية بالنسبة له ثانوية. صفى همه الوحيد كيف يعيش في البلد وهو قاعد فيها، كيف يوفر أكل، كيف يكبر اقتصاده، كيف ينعش حياته. ويمكن كمان حكيت له في بداية الحوار إنه محدداته السياسية والمحددات الاجتماعية صار في لها تحجيم. يعني سقفك لهان وبس. يعني يمكن من الشواهد اللي اليوم يمكن انتوا لاحظتوها او ما لاحظتوها، انه بطل في وفود عربية بتيجي على غزة. يعني قبل تقريبا 4-5 شهور كنا بنشوف وفود من الكويت ومن العراق ومن لبنان ومن سوريا ومش عارف، وفود بشكل كبير وبصوروا وبغطوا في الأحداث. من 5-6 شهور غابت هذه الوفود، بطلنا نشوفها. يعني الناس اللي كانت تيجي وتصور وتغطي وتطلع وتقول بدي أجي تاني، اليوم بطلت تكون موجودة. ليش؟ لأنه بعد مرة مرتين ثلاثة لقوا نفسهم بيصطدموا في السياسة، بيصطدموا في الواقع اللي هم عندهم، بالظروف اللي هم عندهم. فبالتالي مشكلتنا مشكلة كبيرة. والقضية قضية أكبر من إن أنا كوني فلسطيني أو من كوني عربي. أنا بعتبر قضية فلسطينية هي قضية وجودية، قضية مرتبطة بالإنسان وين ما أجا وين ما كان موجود. لأنه إحنا مرتبطين باحتلال، مش مرتبطين بسياسة داخلية. إحنا في عنا احتلال على هذا الأرض، وإحنا بنحاول ندافع عن أرضنا. وأنا من خلال هذه الجلسة بحب أحكي لك كل فلسطيني وين ما كان موجود في الشتات، في 48، في الضفة الغربية وفي غزة، يا جماعة حاولوا تعززوا صمودكم على هذا الأرض قد ما تقدروا. حاولوا تعززوا هذا الصمود. المطلوب منا انه احنا نضلنا ثابتين في هذا الارض، نضلنا متمسكين فيها، ما نخليش لاي اشي يكون هو اي اشي بنمر فيه يكون هو احد ادوات اللي بتهدم هذا التعزيز للصمود. لانه مجرد ما احنا فقدنا هذا الصمود، احنا فقدنا هذا الارض، وفقدنا هذه القضية الوجودية، وفقدنا هذه القضية الانسانية اللي بتمسنا كلنا جميعا كبني ادمين على هذا الكوكب. فعشان هيك يمكن لما حدا بيسألنا عن أي قضية بتصير في أي دولة عربية بنحكي له، بترد عليه بشكل سهل وبسيط: أنا ما عندي المعلومة الكافية لحتى أقول لك أنا مع أو ضد، أو أنا ممكن يكون إلي موقف أو لا، لأنه هذا إشي داخلي يعتبر. لكن لما تيجي تحكي احتلال وتحكي في قضية، معروف انه انا في احتلال محتل هذا الارض، ومطالب انه هذا الاحتلال يزول عن هذا الارض. هي فبالتالي لازم يكون موقف اصلا ملعونة في المواثيق الدولية 100%. وفي العرف الشعبي وفي العرف السياسي. هو احتلال. اخشى ما اخشى انه تم تشويه مفهوم الاحتلال في اعين اخواتنا العرب. يعني أيوة، هو الاحتلال يعني مش معني فيك. انا برجع باكد على نفس المعلومة. اسرائيل طموحها تمام في دولتها على الرقعة الجغرافية ما بين النهرين، تمام، النيل والفرات. هذه المنطقة كلها إسرائيل. هذه طموحهم من ناحية اقتصادية ومن ناحية موارد. أقول لك شغلة: لو يصح لهم يأكلوا العالم كله يعني ويروحوا على المريخ ياخدوا برضو موارده، مش هيوفروا. عشان هيك أوقفوا الاحتلال، تمام، مش عشاننا، لا، عشانكم كلكم، عشان مصلحة هذا الكوكب. بضل نرجع لإطار اللي احنا بنحكي فيه. بنحكي قاعدين في التضامن. انا مش عارف، انا شايف انا مع خليل. واقول لك شغله: الواحد مشاعر مختلطه والله العظيم. يعني الواحد بيحكي من قهره. يعني انا وبشكر شاب جديد انه بيعبر عن كل اللي بدنا نحكيه. شكرا له لانه حكى عن الحكومات ما اللي احنا شتمهم جامد يا اكرم. وضربونا احنا. فاحنا بنشكر شاب جديد على ادائه الرائع. بس بدي احكي اشي مهم، انه انا كأكرم الغزاوي تحت هذه الإبادة بنبسط لما أصدقائي بيبعتوا لي كيف حالك، أنت بخير ولا لا. وبحس بشعور غريب لما واحد يبعت لي على الماسنجر مثلا من الناس اللي أنا بعرفهم، كنت يقول لي إحنا عايزين، يعني إحنا هذا يعني سامحونا، أو إحنا عايزين، أو هذا هو آخر إشي إحنا بنقدر نسوي. يعني أنا في صديقة من تونس
كيف حالك انت عايش يوميا. الاصدقاء اللي درست معهم في مصر المصريين، طمنا عنك، احنا عايزين لما بيشوفوا موقف حتى بيقدروش يكتبوا هذا الكلام، على فكره بيقدروش يكتبوا الكلام هذا كومنت على الفيسبوك، مش بيكتبوا لي اياه على حتى على الشات بيقدروا. يعني على الشات، وبحضر اللي هو طمنا عنك، لانه زي ما انت حكيت وصل العربي في وصل التسلط على هدول الناس لمرحله انه خلاهم يخافوا لانه الكلمه صارت بحساب، الكلمه صارت ان بتغير مستقبل، الكلمه صارت تحسب يا يعني. سيدي خليني اقول لك انه بما انه احنا برضو بنعيش في نفس الوقت اللي اراده الشعب السوري تفوقت على اراده النظام، خليني اقول انه الكثير من المعتقلين السياسيين اللي كان لهم معتقلين 40 سنة تم العثور عليهم معتقلين في أحد السجون. تمام، خليني أقول إنه هذه برضو من أساليب القمع المتبعة والتي لا زالت تتبع داخل أروقة الأنظمة العربية. وهذا بس بودينا لإيش كمان، إنه العالم مش وردي بلا مؤاخذة، هذا عالم بيمثل الديمقراطية. ما هو احنا عشان نكون واضحين، انا برجع باكد على الجمله اللي انا حكيتها. ما بدناش احنا كعرب نحط حالنا في موقف المع او الضد. لما انا اوجد المعلومه الكافيه عن اي قضيه داخليه بتمر فيها اي دوله عربيه واكون متمكن ومتاكد من هذه المعلومه، بقدر وقتها اقول انا مع او ضد، ووقتها بقدر احلل هذه القضيه، وبقدر انا افند هذه القضيه. الواضح والبديهي والمعروف والكل بيقدرش ينفيه انه قضيه فلسطين هي قضيه تحت الاحتلال، وهذا الاشي الواضح. ما دون ذلك يا سامي بقى انا كخليل، وبحكي يمكن كخليل وعن الدائره الضيقه اللي انا بقعد معها، مش راح اكون حدا يصف محل حدا في اشي داخلي لحتى اتمكن من المعلومه الكافيه لحتى احكي فيها. فبالتالي اذا بدنا نرجع نحكي عن صلب الموضوع ومصطلح التضامن، هل هو المصطلح الصحيح اللي ممكن نذكره في موضوع العربي؟ لا، انا بحكي انه العربي لازم يكون له موقف، وموقف واضح وحازم في القضيه الفلسطينيه بكل الادوات المتاحه والمتوفره، بمؤتمرات، بلقاءات، باحتجاجات، بتنسيق مع الحكومه اللي موجوده لحتى ينزل بمظاهرات. يعني في النهايه احنا محتاجين الاشي الاكبر من اللي بيصير اليوم. احنا كفلسطينيين بدنا العرب يطلعوا ويحكوا ويهتفوا لفلسطين ويحكوا احنا مع القضيه الفلسطينيه ويصوروا فيديوهات ويخلوا، حتى مش شرط هيك كمان. انا يا حبذا لو العربي ما نزلش في الشارع، بس عرف ابنه الصغير اللي قاعد معاه في البيت المكيف المزخرف الملون اللي مرسوم عليه رسومات للاطفال، اللي فيه سرير بنام عليه، اللي فيه اكل في المطبخ، لو فتح الثلاجه بلاقي اكل وخلافه، لو اجى وقعد معه على الكنبه وحكى له انه يابا هاي فلسطين، هاي خريطتها، هاي حدودها، هان غزة وهان القدس وهان جنين وهان خليل وهان وعرفوا على وجه الخصوص بالقضية الفلسطينية، أنا هان بقول له شكرا لك كتير وبحني له راسي. فبالتالي احنا محتاجين هذه الأشياء اللي بتأثر. أنا اليوم كأب عربي ما قدرتش أغير في الموقف العربي، لكن أنت كأب عربي بتقدر تغير في الموقف اللي عند ابنك، اللي عند حفيدتك، اللي عند جيرانك، اللي عند أصحابك. لو قعدت في كافي مع أصحابك وقعدت تشرح لهم عن الواقع السياسي والواقع الاحتلالي اللي بتعيشه فلسطين والواقع الاقتصادي وواقع الإبادة اللي احنا بنعيشها، هذا كفيل إنه هو يأثر في 1 و2 و3. والحلقة كل ما كانت صغيرة كل ما كانت تكبر صح. يعني أنا اليوم خلينا نفكر هيك، لما بنوجه خطابنا للعرب ولما نوجه خطابنا للشباب العربي بدنا نقول لهم انتم حاولوا قدر الامكان تحكوا عنا، انتوا. انا متاكد 100% انتم مش راح تقدروا تيجوا علينا. المعبر الوحيد اللي بيفصل غزه عن العالم هو معبر رفح اللي مسكر بجدران والجيش احتله، فيش حدا راح يقدر يجي. ولو بدك تيجي بدك تاخذ تصريح رسمي ان انت دخلت الارض الفلسطينيه من خلال الجيش. فبالتالي اقل القليل هو بالنسبه لنا كتير، فبالتالي احنا لازم يكون لنا موقف داخل بيتنا، داخل الاماكن اللي احنا بنعيش فيها. زي ما انا صايم عن اكل اللحمه صار لي 3-4 شهور، حاول قدر الامكان تحاول كعربي تعيش شعوري. صور حالك فيديو انه انت ما بدك تاكل دجاج ولا لحوم على مدار اسبوع او 10 ايام. حمونا من الاعلانات اللي بتطلع فجاه. فسيبونا من موضوع الاعلان، وما تخلينيش انا ومأساتي كفلسطيني للترويج وللسلعه. احنا مش سبوبه.
احنا الفلسطينيه مش طب سبوبه خليني يا خليني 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 بس- هذا آه، استنى إحنا هذا بس مربط عشان خير. خليل ايش حكى في الفرق بين جزئية اكرم. لقيت انا بوافقك كتير يا خليل وبكل كلمه حكيتها، بس برضو برجع بقول الموقف لازم يكون على حجم الضرر. الموقف الصحيح هو الموقف الذي يحدث التأثير في القضية القائمة. فاهم علي؟ أنا مع إنه توعي طفلك، ومع إنه بس برضو مع إنك يعني خليني أقول لك، إذا هذا الموقف ما جابش النتيجة المرجوة، يا إما بنصعد تمام، يا إما خلص يعني ما مش سميش خلص حالي اذا صاحب انت موقف. مأمن، اذا انت مآمن في حاجه نرجع. حبيبي ابدا آه. مش حتقول خلاص ولا مرة حتمل. حتقول خلاص ولا حتمل. اه بس ليش؟ خلينا لانه من منطلق ايمان داخلي صح، إنك أنت تعمل وايمان هذا عميق. لقيت احلى حاجه حكيتها يعني كمان عشان نحكي عن التضامن، والتضامن الالكتروني هو ده شكل من اشكال التضامن والمظاهرات والقصائد والسينما بس عجبني ايش انت حكيته، سلعنة القضيه، انه انتوا فعلا يعني في ناس عملت من قضيتنا سلعه. في مشاهير عرب استخدمونا كسلعه، استخدموا اباده قطاع غزه كسلعه. يعني في فرق، في شعره ما بين انك انت قاعد بتقدم عمل وبين انك قاعد بتبيع وبتشتري فينا احنا، بمعاناتنا ومعنا بتتاجر فينا. وكثير من هدول الناس اظن لو حد سمعنا منهم حيعرف انه انت عملت هيك. احنا مش سلعه. اقول لك شغله، احنا يمكن 3 شباب قاعدين ومبين علينا الطاقه والحماس وقاعدين قدام كاميرات، والله عالم كيف احنا بنشحن بطارياتنا وكيف بنجيب خليل من اخر الدنيا وبيخاف وهو مروح ينقصف ولا يصير في حاجه. احنا بمسافة بنصور كبيرة وخايفين ننقصف واحنا بنصور بالضبط يعني. احنا منهيين، يعني احنا قاعدين بنعافر لانه مؤمنين انه هذه الارض بدها ايانا واحنا بدنا اياها، ما بدناش نوقف. انت كمان ما توقف، يعني انت كمان ما توقفش. انت تضامنك بكل اشكاله مهم. وزي ما حكى اذا كريستيانو ما جابش جون مباراه وتنتين وثلاثه واربعه، معناته خلاص هو مش فعال في راس الحربه، لعبه جناح ونزل كريم بنزيما راس حربه خليه يجيب جوان. غير موقفك، غير الاسلوب اللي انت بتتعامل فيه مع القضيه. اذا انت بتضلك تحكي على الفيسبوك، جرب احكي على التيك توك. يعني بديش اشوف، مش هطلب منك تعمل قفزه تاريخيه، مش هطلب منك زي ما عملوا مره في مصر تنزل علم السفاره الاسرائيليه وتغلق هذه السفاره. ولحد الان مكان السفاره في اسرائيل في مصر الاسرائيليه في مصر غير معلوم، خوفا من لانهم يعلمون تماما انه الشعبويه المصريه هي ضد وجود الكيان الصهيوني على الاراضي العربيه او الاراضي الفلسطينيه. الموقف الشعبوي كتير لطيف وكتير جميل. برجع بقول انه انا من 3 ايام شفت فيديو لسواق توك توك في مصر، طلعوا معاه 3 شابين من غزه. فلما عرف انهم من غزه، لما اجوا يدفعوا رفض انه ياخذ منهم. راح شاب من هدول الشباب قال له طب استحلفك بالشهداء تاخذ. الزلمه الشاب المصري هذا نزل من التوك توك وصار يعيط، اللي هو يا جماعه، وصار يحكي جمل زي سامحونا. حكى اسمه بالكامل، انا اسمي كذا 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 كذا، سامحوني اهل غزه، انا ما عملتش حاجه، انا مش قادر اعمل اكتر من هيك، فسامحونا. فبقول لك بنحكي عن مصر، تونس، الجزائر، المغرب، في اماكن كتير، يعني في دول كتير معاك قلبا وقالبا على المستوى الشعبوي. بس احنا حتى على مستوى الحكومات وعلى مستوى الجامعه العربيه احنا ما بنعملش حاجه. فعشان هيك بتلاقي الناس بتخاف، لانه تعلمنا انه السياسه خوف، ما تعلمناش السياسه حريه. فبتلاقي انه عدم التوافق العربي على المستوى السياسي عامل ازمه في شكل التضامن اللي ممكن يتضامنوا ما هو الناس. ما خلينا نحكي أنا جملة كتير مهمة. كتير من يعني غياب الوعي سبب عند كتير ناس إنه لما بدك تعمل موقف لازم يصير تعمل تخريب في الممتلكات وهجوم على السفارات إلى آخره. لا، مش هذا اللي احنا بنطالب فيه كموقف عربي أو كموقف من الشعوب العربية إطلاقا. احنا محتاجين فعلا التضامن السلمي الواضح والحقيقي اللي ما يصيرش أي ضرر على أي دولة عربية، عشان احنا كمان نكون واضحين في موضوع حتى الرسائل اللي احنا بنوجهها للعرب وللعالم. انت مش مطلوب منك انه انت تروح تخرب وتثبت انه انا والله هجمت على السفارة الكذا وحرقت كذا وعملت كذا. لا اطلاقا، المطلوب منك انه انت تتظاهر وتثبت حضورك الدائم والمستمر اتجاه هذا القضية، لرفضك، وتعبر عن رفضك وتضغط على حكومتك بالشكل السلمي والطبيعي اللي ما يعرضش اصلا الدول العربية لأي ضرر
واللي احنا اي بدنا ثغره نتموج زي ممكن ما من احنا خلالها الاحتلال يخش كمان. 100 مش زي ما احنا يعني، زي ما احط نفسي انا مكان اي عربي، مش راح اسمح لاي حدا يخرب يخرب في إشي انا ببني فيه لسنوات طويله. فبالتالي لا، بدي حتى كمان الشكل تبع الموقف العربي بده يكون موقف يعني بعيد عن التداخل، وبعيدا عن التخريب وبعيدا عن اي هجوم ممكن يسبب اي اذى لاي مكان في العالم. بس انا بدي ارجع احكي عن موضوع سلعنة القضية، او موضوع انه احنا سبوبة. لا، احنا مش سبوبة لاي حدا، واحنا الفلسطينية. وبرجع وبحكي انه احنا هذا يعني حاب احكيه والكل يسمع، حنضل اخذ شتات من هذا الحلقة وضلنا ننزلها بشكل مستمر. احنا الفلسطينية من حقنا نعيش، من حقنا نعيش، من حقنا الحياة. لازم نعيش حياتنا، نسافر ونغني ونتنقل ونشوف العالم وندرس وناخد ماستر وناخد دكتوراه ونكبر ونصير دكاترة قد الدنيا ولا خلافه. كتير بسمع من كتير ناس عرب بيحكوا طب ما زامكم انتم بتدافعوا عن القضية لسه سبتوها وسافرتوا في ظل الحرب اللي احنا بنعيشها. بقول له سافرنا لانه احنا بنحب الحياة، بس اللي سافر ممكن بكرة او بعده يرجع. فبالتالي احنا عشان بنحب الحياة سافرنا، عشان هيك احنا الشعب الفلسطيني فعليا بنحب الحياة. فخلونا حكيت نعيش. شيء بيوجع، عارف؟ حكى فخلونا لك من حقنا نكبر. هذا بيودينا على انه اكبر نسبة من ضحايا هذه الإبادة او اكبر نسبة من الشهداء هم اطفال. يعني انسلب حقهم انهم يكبروا، حتى يعني حتى حقهم انهم يكبروا وينموا هذا انسلب منا يا سيدي. على الموقف العربي معلش، يعني على سبيل يعني اذا انت عامل موسم غنائي، بلاش تغني اغاني فرفشه وهذا، شغل تامر عاشور يعني طلع كتر من كان حفلات تامر عاشور واحزان شيرين. بلاش يعني خفف اضواء. اذا انت حابب تكمل باللي انت بدك تعمله، بدكش تتضامن بشكل من الاشكال اللي يشغلوا علينا احزان. خليني احس انك حزين، انك حزين، يعني انك فرق معك صراحه. طبعا انا مش عارف اذا انتم سامعين. احنا هذه مش مؤثرات صوتيه، هم بيحتفلوا فينا من اول الحفله. طخوا. هذا الواقع. ايوه، خلينا نقول انه لازم يعني خليني انا مصر على نفس الجمله، لازم الموقف أن يجب على الموقف ان يحدث تغيير. تمام. والتغيير هو وقف الاحتلال من اساسه. بديش احكي عن الاباده، خلينا نحكي انه بالفعل احنا نستحق انه نروح. يعني خليني اقول لك نستحق انه تزدهر عنا الدراسات العليا، ويزدهر عنا الفن، ويزدهر عنا المسرح، وتزدهر عنا خليني اقول لك بيوت الشعر، ونستحق بيوت الثقافة برضو تزدهر عنا، وبنستحق كل اشي يخلينا نحس بإنسانيتنا. تمام. احنا مش زي ما حكى وزير الحرب في بداية الحرب، احنا مش حيوانات بشرية، لا طب. احنا بني ادمين بنستحق الحياة، ولازم نعيش الحياة. خليني اقول لك انه احنا بنستنى ناكل نفس الاكل اللي انت بتاكله برا. تمام. هذا نوع من انواع التضامن، خد بالك. اوعك تفكر يعني يعني انا اسف، بس من اول حرب لهالجيت والمعلبات هلكتنا، صح؟ تمام. خليني اقول انه لا، احنا بنستحق ناكل خليني اقول لك ايش الدبابيس. نسينا اسمه. نستحق ناكل الدبابيس، برجر والبرجر. تمام. خضار، ما فيش خضار يعني الخس ما شفناهوش. نستحق انه ناكل الاكل اللي بتاكله، ونعيش الحياه اللي بتعيشها، ونحصل على الامتيازات اللي بيحصل عليها اي انسان على وجه الخليقه. المهم كأنه سمعنا. كملوا. خلينا عشان اذا المؤثرات هذا بتظهر، انا بحب احكي وبرجع وبكررها. احنا بنحب غزة بناسها، بجامعاتها، بشوارعها، بمطاعمها، بكافيهاتها، بكل الاماكن اللي كنا نطلع عليها، بكهربتها اللي كانت 8 ساعات وكنا بنتذمر منها، بالمية اللي كانت بتقطع وبتيجي. بنحب غزة اللي احنا كنا بنعيشها، وبنكره غزة اللي بنعيشها اليوم. وهذا الكره الحقيقي. بنكره غزة اللي بتنزل عليها القذائف بالأطنان والصواريخ بالأطنان، اللي بتجرفت بيوتها، واللي صارت كلها رمل، واللي فقدت يعني
فقدت حتى شبابها اللي كان فعلا هم الشباب اللي كنا احنا بنراهن عليهم للمرحلة الجاية ولموضوع الدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشريف. بنكره غزة اللي احنا اليوم بنعيشها، بنكره هذا الصوت اللي بنسمعه في الخلفية زي انتم سمعتوه ولا لا، بنكره صرخة الطفل لما يقعد يستنى في صاروخ بينزل، بنكره المشاهد اللي احنا بنشوفها على التلفزيون، بنكره الواقع اللي احنا اليوم بنعيشه على مدار سنة وثلاث شهور. بس بنحب غزة اللي احنا كنا نشوفها، اللي كان ساحلها من أوله لآخره مضوي، اللي كانت الناس بتبيع ذرة على البحر، واللي الناس كانت فاتحة محلاتها وبتبحث عن الحياة الحقيقية. احنا هذه غزة اللي بنحبها. فعشان هيك بنقول للعالم وللعرب ولكل الناس اللي راح يشوفوا هذه الحلقة، فلسطين بكل إشي فيها حلو، وغزة اللي محاصرة صار لها 18 سنة حلوة، وشبابها حلوين وأطفالها حلوين وناسها حلوين، والظروف الصعبة اللي كانوا بيعيشوها هم كانوا متحملينها وكانوا مجبرين على أنهم يتحملوها، لكن كانوا برضو مبسوطين وبيضحكوا. فعشان هيك حبوها زي ما احنا بنحبها، واكرهوا غزة اللي احنا اليوم بنعيشها. اكرهوها عشان تعرفوا تثبتوا موقفكم العربي وإيمانكم، اكرهوها عشان تطلعوا الإيمان اللي جواتكم، اكرهوا اللي بيصير فينا عشان تطلع تعبر عن إيمانك الحقيقي اتجاه هذه القضية. بس اكرهوها عشان تعبروا عن إيمانكم. هذه رسالتي اللي أنا حابب فيها. يمكن حاب تختم انت ولا حاب تكتئب زي ما انا اكتئبت؟ لا انت يعني برجع لمنطقة التضامن والموقف كمان مرة. شكرا لكل الوفود العربية اللي كانت تيجي وتكون موجودة. طبعا نص الأطباء اللي كانوا هنا قاعدين بيتعالجوا نفسيا بسبب على أثر على الأثر اللي شافوه. وبحب أقول لهدول الناس إحنا محتاجينكم، يعني بحب أقول للعرب إحنا محتاجينكم بعد الحرب. لمين يعيش ما نعرفش مين فينا حيكون ضل عايش. إحنا محتاجينكم بعد الحرب زي ما إحنا محتاجينكم خلال الإبادة. إحنا محتاجينكم الردم كبير، يعني احنا محتاجينكم الاصلاح كتير. احنا محتاجينكم ايدكم في ايدينا نعمر هذه البلد. هذه قطعه منكم وانتم منها. غزه كدمشق، غزه كدمشق، غزه كالمدينه. بالاول والاخر هذه قطعه فيها ناس عرب بدهم يعيشوا فينا. هدول منكم بينطقوا لغتكم. تضامنك لوحده ممكن اغفر لك انك كنت تكتب على الفيسبوك، ممكن وهذا اخرك. بس مش هغفر لك على الجنب الثاني انك تتغاضى عنا وتعمل لنا سكيب من حياتك عشان انت خايف من خايف ما تاخدش تذكره لحفله عمرو دياب، انه الجارد اللي برا مش هيدخلك لو كنت على فكره في ناس والله العظيم وصلت مرحله من قلة الشعور بانه بيخافوا على اقل القليل، يعني ينحرموا. في ناس خايفة تقاطع يا اخي، والمقاطعة هي شكل من اشكال الموقف أكيد. مش التضامن أكيد. وهي مهمة انه احنا نحارب هذه الشركات اللي بتدعم الكيان الصهيوني بشكل مباشر، اللي انت لما بتشتري منهم تدفع حق الصاروخ اللي احنا بنموت فيه مباشرة. هذا شكل من اشكال الموقف، لازم تضلك تقاطع وما تقللش. على فكرة في بداية حملة المقاطعة كانوا بيقللوا منها ناس كتير عرب، يقول لك تقاطع ترى كنتاكي تسكر بسبب 2-3 ما كانوش منها. في افرع من كنتاكي اغلقت، في افرع من مطاعم عالميه تم اغلاقها بشكل كامل في بعض المناطق لانه ما فيش بيع فيها. المقاطعه موقف، الغناء موقف، التظاهر موقف، انك انت تصمم انك تيجي على قطاع غزه هذا موقف. انا بتذكر بدي اضلني اذكر مواقف في 2012 لما اجى وفد من الشعب المصري ومنهم قيادات في روابط مشجعين الاهلي والزمالك من مصر، اجوا على قطاع غزه وتضامنوا واجوا على منطقه الشفاء. انا بذكرهم تماما. هذول الشباب اجوا يتطوعوا في قطاع غزه في 2012 في حرب 2012. قسما بالله هذول الشباب قبلناهم، كانوا جايين من روابط المشجعين وجوا هنا على غزه يخدموا يشيلوا دم، يمسحوا أرضية، يعملوا أي حاجة داخل المستشفيات. هذا موقف. إصرارك أقول لك السائقين اللي موجودين على بوابة المعابر اللي أنت بتشوف لهم فيديوهات يقول لك افتحوا لنا بدنا ندخل. هذا موقف إلحاحك إنك بتحكي على الأقل إنك بدك تدخل، إنك أنت مش حامل ثقل هاي المهمة، وإنها مش على يعني إنها على قلبك زي العسل، إنك أنت مآمن إنك لازم هذه الحاجات تدخل لإخواني اللي جوا. هذا موقف صحيح. التضامن وحده ممكن يكون كفاية إذا أنت حاسس حالك هتتعرض لخطر إذا أنت زودتها. وأنا كمان مرة أنا والله هكره أسمع إنه في شاب عربي تم مثلا الحاق الضرر فيه علشان هتف لغزة أو وقف معنا. بنحبش الضرر لحد إحنا، بس بنحب برضو إنه يتم النظر إلينا بعين الإنسانية، وإنه إحنا لسنا حيوانات بشرية، ونحن لسنا أقل من أي بشري يعيش على هذه الخليقة يعني.
صراحة أنا لو بدي أحكي إشي، بدي أحكي يا جماعة آه، اعملوا اللي بتقدروا عليه وحتين زيادة، لأنه اللي بصير فينا قد ما انتوا شايفينه من بعيد هو أكبر بكتير، مش حبتين زيادة، أكبر بكتير ب50,000 مليون حبة من اللي انتوا بتشوفوه. اللي بصير فينا مش طبيعي جماعة الخير. اللي بصير فينا تم حصرنا في منطقة لا تتعدى مكان يعني مش ححكي انه حظيرة حظيرة في استراليا اكبر من المكان اللي احنا فيه. تمام، يتم التعامل معنا بهاي الطريقة السيئة. لا في امدادات غذاء ولا دواء ولا في يتم اخراج المستشفيات عن الخدمة. تمام، لعدم تقديم خدمات طبية، لانه هو لحتى الان بتم التعامل معنا بنظرتهم اللي بدوا فيها الحرب نحن نتعامل مع حيوانات بشرية. لا، احنا مش حيوانات بشرية، احنا بشر نستحق ما يستحقه افضل البشر على هذه الخليقة. عشان احنا نختم واخلي خليل يقدر يروح يروح علشان فعلا من منطقه لمنطقه سبحان الله. يعني زمان ما كناش نحمل يعني هم مشوار زي هذا. لقيت انت بتخاف انه يصير اي حاجه يعني تفقد حد في هذا. وعلى فكره نسكن في المنطقه الانسانيه عشان تكون فاهمين، واكثر واكثر وتجديد ده اصلا تجديد القصف موجود في المنطقه الانسانيه. عشان انا احيانا بنسال كثير انت في المنطقه الانسانيه، اي نعم نحن نسكن احيانا في المنطقه الانسانيه، ولكن القصف شديد في المنطقه الانسانيه. ما تصدقوش هم مصطلحات بيخترعوها زي الديمقراطيه يعني زي التمثال مش عارف مين. يموت الكثير من الناس في المنطقة الإنسانية بسبب الجوع وبسبب الدمار والقصف. جمله كثير جميله ممكن تنحط وتنعرب مثلا. طيب في ختام هذا كله احنا يمكن حكينا كل شيء وما ركزناش على التضامن بشكل كبير، بس احنا هذا اللي احنا قادرين نحكي. احنا ما بنصدق نمسك الحديده هاي عشان نحكي كل اللي في قلوبنا. يمكن ما حكيناش كتير عن التضامن، انت ادرى كيف ممكن تتضامن معنا هالقيت. اظن انت بعد ما سمعتنا وشفت كيف احنا بنعاني انت هالقيت المفروض عشان احنا نحس ان احنا عملنا حاجه. يا رب يتغير فيكم موقف، يا رب نشوف صدى اكبر للي بيصير فينا مع تراجع السوشيال ميديا وتراجع الحديث عن الاباده. يا رب نشوفكم دائما بخير، ودائما يكون الوطن العربي مزهر وما يشوفوا ضرر وينتهي هذا الاحتلال وينتهي الغم عن كل البلاد. اللهم يعني يا رب السودان، يا رب سوريا، يا رب العراق، يا رب يألف قلوب العرب الشتى ونكون أمة واحدة كما يجب. وينتهي هذا كله والحلقة الجاية يكون فيها هن واحد تونسي وهن واحد مغربي وهن واحد مصري وهن خليل وهن يا أكرم رب. وفي غزة يا رب. هيك أنا بختم وهيك بنقدر نقولكم يا مرحبا ويا يسعد أوقاتكم.